أجمل دعاء وتهنئة لعيد ميلاد زوجتي الغالية. في مثل هذا اليوم من كل عام يجب أن أتوجه لخالقي شاكرا ممتنا في كل وقت على نعمة وجودك معي في هذه الحياة. عيد ميلاد سعيد زوجتي الغالية. في يوم ميلادك من كل عام أسأل نفسي إن كنت أستحقك وأستحق هذه السعادة، فتباغتيني بابتسامة بريئة لتقولي كتبت لي منذ الأزل كل عام وأنت كل الحب الذي يملأ قلبي. عيد ميلاد مليء بالحب والأفراح والتهاني والورود يا أجمل وردة. كل عام وأنت لي العائلة والحب والسكون، كل عام وأنا ممتلئ بحبك. عيد ميلاد سعيد يا كل الحب، رأيتك في ظلمة الظروف الحالكة قوة وعزا، وفي وقت النجاح فخرا. رأيتك في كل أيامي، كل عام وأنت لي، كل عام وأنت الحنان. عيد ميلاد سعيد للمرأة الوحيدة التي أعرف أنها لا تتقدم في العمر وتبدو دائما ساحرة للغاية. أستمر في الوقوع في حبك مرارا وتكرارا، وبغض النظر عن تقدمنا في العمر سأظل أعشق عيونك. عيد ميلاد سعيد يا حبيبتي. أدعو الله أن يجعل أيامك كلها سعيدة نقية كنقاء قلبك يا زوجتي الغالية. ربي يحفظك شمعة تنور البيت. أدعو الله أن يمدنا في العمر عاما بعد عام لأرى نظرة الحب في عينيك تتجدد كل لقاء. كل عام وأنت الحب. أشكر الله على هذه النعمة التي وهبني إياها. أشكر الله كل يوم إنك معي ولي، فكل عام وأنت تملئين حياتي. كل عام وأنت عالمي. حفظك الله لي. حفظك الله لنا يا أجمل أم في الكوكب، وأعانك ورزقك القوة والهمة وألهمك سبل الخير، ورضى الله تعالى عنك. فأنا أشهد العالم كله بأنني راض عنك. أحبك جدا زوجتي الحبيبة. كل عام وأنت بألف خير. في أحلى يوم بالشهر أهني اللي أحلم القمر وأغلى من النظر، وأبارك لها بيوم ميلاد العمر، وأطلب من ربي يحفظها طول الدهر، وأقول لها كل عام وأنت بخير يا زوجتي الغالية.